مبروك علينا اقصاء فرنسا من كاس العالم بنتيجة بحال باش قصاونا. اسبانيا كلات فرنسا بمعنى الكلمة، ما خلاتهمش يلعبوا ذاك اللعب اللي كانت تلعب فرنسا ضد الفراقي اللي واجهتهم في كاس العالم. البيت الاولاني جاء عن طريق ضربه جزاء، الظهير الايسر تقول اش بايع عليهم الماتش، راه ضربه جزاء راه واخا تكون مكلخ ما تصيدش بحال هكا، ومركات الصبليون. والبيت الثاني انا اللي حمقني بواحد التيكي تاكا، راه ما يمكنش، راه خاص هذا ياخذ تقريبا افضل هدف في كاس العالم. وبطبيعة الحال ما نساوش النشيد الوطني ديال فرنسا فاش كل مرة تتخسر، لدرجة انه كنتفرج انايا في الماتش وطاح لي هذا الفيديو في بالي. هذه فرنسا، هاك امك، هاك يا فرنسا، هاك يا فرنسا، هاك يا فرنسا، هاك يا فرنسا. الحمد لله كما بهدلتي ولادنا ربي بهدلك. وقبل الماتش خرجوا اللاعبين ديال المنتخب الاسباني بتصريحات اللي كيستخفوا فيهم بالمنتخب الفرنسي، اللي كي بحال بيواجهوا هايتي ولا شي منتخب ضعيف. وراه بصح راه دوك التصريحات راه ما جاوش من فراغ، حيت عارفين انهم غادي ياكلوا فرنسا اكل، لدرجة ان يامال لاح story في انستغرام اللي تيحتفل به بالهدف الخامس ديالو ضد فرنسا نيت. ولا سحاب لكم راه يامال بوحدو اللي لعب في الماتش، راه حتى خوه لعب في المدرجات. الدري الصغير اللي تيشجع فرنسا مسكين بقى تيبكي، ولكن خويا مال فرحان كثر من الصبليونيين براسهم. لامين يامال مراكن. لامين يامال، لامين يامال ديما مغرب. وبالطبع ما نساوش هذا المشجع الامريكي اللي شجع المنتخب الوطني طيلة كاس العالم، راه شجع جوج منتخبات، شجع الارجنتين قول ميسي وشجع المغرب. انت راه حتى في الماتش ديال فرنسا راه مشى يتشفى فيهم ومشى لابس ال tenue ديال المغرب وفرحان. انتم فرنساويين راه كانوا بياكلوها صاحبي بعينيهم، يا ربي السلامة. هذا راه خاص يعطيو الجنسية المغربية دابا الرجولة. الصوت غيمشي عاوتاني، ها كيوصل حدايا تنبدا نغوت يا مين يا مان ديما مغرب الشعب. يا مين يا مال ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب، يا مين يا مال ديما مغرب، يا مين يا مال، يا مين يا مين يا مال ديما مغرب، يا مين ديما مغرب، ديما مغرب، يا مين. وبالنسبة للناس اللي تيقولوا علاش شجعتوا اسبانيا، علاش وعلاش فرحتوا ملي تقصات فرنسا، لا راه بالعكس، حنا راه تنشجعوا يامال، حنا نشجعوا مغربي بحال نشجعوا المغرب. راه واخا تقصات المغرب راه باقي مغربي، راه باقي مغربي في كاس العالم، الله يهديكم. غادي نشجعوا حنا لامين يامال، فهمتي؟ راه حتى السيدة مسكينه راه دات جهدها كله، صوتها مشى ليها مسكينه هي وتشجيع ديالها ليامال. سير يامال الله يرضي عليك. Morocco, airport is that way. تا نتوما جمعوا شواكشكم والحقوا علينا. وي Where's Hakimi? Where is مبابي؟ مشى يدير pipi. Poor Hakimi. مبابي. معلم، عرفتي خونا دار ليها هذاك المثل ديال كما تدين تدان، والله الا بحال هكاك دار ليها، كيما طلعت علينا كيما طلع عليها حتى هو. عرفتي قتلنا هذيك مبابي مشى يدير pipi. الخوت هذا ما كان في الفيديو، نتمنى انه يعجبكم وما تنسوناش ب like وتشتركوا في القناة. كان معكم البرقاق، bye.